الدين باسم المعهد العالي لأصول الدين وباسم نادي الحديث والسيرة في جامعة الزيتونة نرحب بكم جميعا في هذا اليوم الدراسي بعنوان ترشيد الاختلاف وواجب الائتلاف. ودون إطالة أحيل الكلمة إلى أحد إخوتنا كي يفتتح هذا اللقاء بتلاوة آيات من الذكر الحكيم، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. نحيل الكلمة إلى السيد مدير المعهد العالي لأصول
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. في هذه الكلمة الافتتاحية الترحيبية يسر معهد العالم بأصول الدين الاشتراك العالمي الحديث والسيرة أن ينظم هذا اليوم الدراسي الذي موضوعه ترشيد الاختلاف وواجب الائتلاف. وهذا الموضوع كما تعلمون هو موضوع ساعة، بل هو موضوع كل ساعة، وموضوع المسلمين منذ أن نزل القرآن الكريم على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن القرآن نفسه قد تكلم في هذا الموضوع. وفي هذه الكلمة الافتتاحية السريعة جدا يسرني أن أرحب بكافة المشاركين، كافة الأساتذة الأفاضل الحاضرين والمشاركين وكافة الطلبة، وأن أرحب بالأستاذ الدكتور عبد الجليل سالم رئيس الجامعة الذي قبل الإشراف على هذه الندوة العلمية، وبسيادة الدكتور هشام عيسى نائب رئيس الجامعة الذي سيترأس الجلسة الأولى لهذا اليوم الدراسي. كما أريد أن أشكر كافة أعضاء لجنة التنظيم الذين ساهموا على تنظيم هذا الملتقى مهما كانت مساهمتهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا اليوم مفيدا في محاضراته ومحاضراته ومناقشاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والكلمة الآن إلى السيد رئيس الجامعة فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني سيد محمد الشتيبي محمد الشتيبي مدير المعهد العالي للحضارة الإسلامية لأصول الدين، والأستاذ هشام عيسى، يسعدني في هذا اليوم السعيد أن نفتتح هذه الندوة المباركة التي نظمها ثلة من أبنائنا العاملين في وحدة الحديث والسيرة بجامعة الزيتونة في المعهد العالي لأصول الدين. وبهذه المناسبة نشد على أيدي كل العاملين في النوادي وفي وحدة البحث من أجل تفعيل الحياة الفكرية والثقافية وإيجاد مناخ علمي ومناخ فكري ومناخ روحي كبير يسهم في إدارة المسألة الثقافية والفكرية وفي إدارة قضية الاختلاف. وبمناسبة موضوع الاختلاف الذي هو عنوان هذه الندوة ترشيد الاختلاف وواجب الائتلاف، وأبدأ مما انتهى إليه الفكر الغربي حينما أصبح يتحدث عن فلسفة الاختلاف، لأن فكر الحداثة وبعد الحداثة هو فكر الاختلاف. ويكفي أن أقول لكم إذا كان للمسلمين من فضيلة في تاريخ الحضارة وفي تاريخ العلم وفي تاريخ الأديان أنهم هم أصحاب الاختلاف بامتياز، وأنها أمة أنتجت الاختلاف ورشدت الاختلاف وأطرت الاختلاف. لأن الفكر الغربي كما يقول فلاسفة الاختلاف حينما سئل دريدا عن أسباب نكران الغربيين على المسلمين أن يدفنوا في مقابر غير المسلمين في مقابرهم الغربية، فقال هذا أمر طبيعي، لأن الغرب ما تعود على الاختلاف كما تعود عليه العالم الإسلامي. لأن العالم الإسلامي هو عالم التنوع
التنوع لا الدين الداخلي الفرق المذهبي، إنما التنوع مع الأديان الأخرى، مع الأديان السماوية الكتابية وغير الكتابية. ومع ذلك فإن في أوج عطائنا الحضاري ما كان هذا الاختلاف أن يعيق الحضارة، إنما كان عنصر من عناصر الحضارة الإسلامية، فأنتج لنا جدلا وأنتج لنا علما وأنتج لنا علم الردود وعلم الأديان، وكما تعلمون علم الجدل وعلم الكلام في حد ذاته هو علم من أسباب نشأته هو اتصال المسلمين بالآخر المختلف معه دينيا، ثم تفاعل الإسلامي الداخلي، التفاعل الداخلي في اختلافات المصلين واختلافات الإسلاميين فيما بينهم. أقول نحن أمة اختلاف، وهذه صفة مدح لا صفة ذم. حينما فهم الاختلاف على أنه سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في الكون، نحن مختلفون، نحن في اختلاف في تركيبتنا النفسية وفي تركيبتنا العقلية، ولكن هذا الاختلاف هو يؤدي إلى الائتلاف وإلى الوحدة، لأن من طبيعة الموحد الوحدة لا تكون إلا للعناصر المختلفة. العناصر المختلفة حتى فلسفيا هي التي يجب أن تؤدي إلى نوع من الوحدة أو نوع من إدارة هذا الاختلاف حتى تستمر المسيرة الإنسانية وحتى تستمر الحضارة، وإلا فإن الحضارة ستنهار إذا فهمنا الاختلاف على أنه تنافر وعلى أنه تقاتل وعلى أنه تضارب. هذه مسألة يدركها الجميع ومسألة من البداهة بحيث لا تستحق الاستدلال والتدليل عليها. المسألة الثانية في قضية الاختلاف أن علماء الأصول، علماء الإسلام وعلماء الكلام بحد ذاتهم والغزالي بحد ذاته أطر هذا الاختلاف حينما تحدثوا عن قانون يضمن قضية الاختلاف، وهو ما سموه بقانون التأويل. قانون التأويل الذي وضعه الإمام الغزالي والذي تحدث فيه الفارابي وتحدث فيه كل الأصوليين وتحدث فيه ابن تيمية الآخر. في حقيقة الأمر هذا القانون الهدف منه تقصير الاختلاف في الدائرة الإسلامية، لأن اختلاف الإسلاميين فيما بينهم بين محدثين وبين متكلمين وبين متكلمين فيما بينهم كان حول موضوع أساسي هو حول المشروعية والشرعية. من يمثل القراءة الشرعية أو القراءة الإسلامية الأصيلة القريبة من الكتاب والسنة؟ كل يدعي أنه هو صاحب هذا الحق، ولذلك نشأ الاختلاف بين الفقهاء وبين المتكلمين وبين الفرق الإسلامية، وبدع بعضهم بعضا وكفر بعضهم بعضا وفسق بعضهم بعضا. لما هذا المسلمين، هذا العلماء، هذا الوضع الذي ينعكس مباشرة على الاجتماع الإسلامي وعلى اجتماع الأمة، وضعوا لنا أصولا وقانونا للاختلاف وقضية الائتلاف. وألخص وأقول أن أبا حامد الغزالي وهو الذي تحدث بامتياز عن هذا الموضوع في أتون الصراع بين السنة والشيعة، وفي أتون الصراع بين أهل السنة فيما بينهم أشاعرة ومعتزلة وحنابلة، وضع قانونا جميلا للتأويل لعلكم كلكم تعرفونه، وانتهى فيه إلى وضع قواعد قال أن من نزل معنى من معاني التأويل على هذا الوجود فهو داخل الدائرة الإسلامية. ولذلك الغزالي أدخل كل الفرق الإسلامية بشيعتها وسنتها واعتزالها وماتريديتها وحنابلتها ومحدثيها داخل الدائرة الإسلامية. كل ما في الأمر أن هذا قريب أو بعيد من التأويل، وجعلهم إلبا واحدا على من عداهم وهم الفلاسفة وهم الباطنين، وهذا في سياق صراع ايديولوجي بين السنة والشيعة كما هو معروف في تاريخ الأمة وفي تاريخ الغزالي. المفيد أن علماءنا كانوا واعين بخطورة الاختلاف
فوضعوا له قواعد علمية من دخل فيها تسومح معه كل ما في الأمر أن نبدعه أو أن نحاول أن نفهم لماذا أنتج هذا المعنى أو لماذا قال هذا المعنى. ونحن في جامعة الزيتونة كطلبة ونحن طلاب علم في هذه الجامعة ما نهدف إليه هو أن نكون متسامحين فيما بيننا في مسائل الخلاف العقائدي. ونحن كما تعلمون نعيد إنتاج الاختلاف والخلاف القديم، صراع الحنابلة مع الأشاعرة وصراع الحنابلة مع أهل الصوفي مع التصوفي، أي مع السنة الثقافية التي استقرت عليها الأمة الإسلامية وهي السنة الأشعرية الشافعية المالكية الصوفية. هذا الاختلاف كما نفهمه وكما يريد أن يفهمه أبناؤنا وطلبتنا هو أن نكون متسامحين فيما بيننا، وألا يكفر بعضنا بعضا، وألا يجوز تكفير أحد أعلام هذه الأمة من الحنابلة أو من الأشاعرة، لأن أمر الدين وأمر الفهم يسع هذا الفهم. فإذا قال الأشعري بأن اليد يعني أثبت اليد وعطل المعتزلي، فهذا المعنى لا يخرج من الدين كما تعلمون. ولكن قصر الهمم العقلية والفكرية الآن أصبحنا يبدع بعضنا بعضا ويكفر بعضنا بعضا لأمر واحد، لجهلنا بأصول التأويل وجهلنا بأصول الاختلاف. فترشيد هذا الاختلاف يجب أن يكون هذا الاختلاف منضبطا بقانون التأويل يقع فيه تسامح بين الأمة بين أعلامها، لأن أمة الإسلام لا يمثل الأشاعرة ولا يمثل الحنابلة، إنما تجمع كل هذه الفرق. لذلك الإمام الأشعري في كتاب اختلاف المصلين في فقهاء الإسلاميين قال: والإسلام يجمعهم، نحن يجمعنا الإسلام، نحن نريد أمة يجتمع فيها الفرقاء ويختلف فيها الفرقاء، ولكن اختلافهم مضبوط بضوابط لا يجب أن يرقى إلى مستوى تكفير بعضنا بعضا وما ينتج عنه من التقاتل. وأقول لكم إن مشكلة الإسلام ومشكلة المسلمين هي في علاقة الثقافي بالسياسي. نحن خلافاتنا هي خلافات سياسية بالتاريخ بالأساس. اختلاف الصحابة كان اختلافا سياسيا بالدرجة الأولى، خلافا حول الإمامة وهو موضوع سياسي. هذا الموضوع الآن لا يحل ولا يرفع إلا بأن نؤسس لفكر يقبل الآخر عبر الحوار وعبر الديمقراطية وعبر الشورى، وأن لا يكفر بعضنا بعضا. والأمة فيها مستوى سياسي وفيها مستوى حكم وفيها مستوى علم وفيها مستوى حضارة، فالقضية قضية الأمة أوسع من الدولة وأوسع حتى من الأحزاب السياسية. الإسلام فوق الأحزاب السياسية والإسلام فوق المذاهب، ولذلك نحن نؤسس بعقل إسلامي يحاول أن يكون عقلا يسع الجميع ويتسامح مع الجميع، حتى الذي تخالفه تتفهمه، فإذا تفهمته استطعت أن تأتلف معه واستطعت أن تشترك معه. كما نتحدث الآن في الدولة الوطنية، دولة فيها كل التيارات والجامع بين المصلحة العليا، كذلك في الإسلام إن الإسلام يسع الجميع. الإسلام يسع الجميع أيها الإخوة، فأرجوكم لا تجعلوا من هذا الدين دين التوحيد ودين العدل ودين المحبة دينا خاضع للأغراض السياسية وخاضع للمفاهيم المذهبية. نحن نؤسس بفكر يحاول أن يرقى إلى مستوى وأن هذه أمة واحدة وأن ربكم فاعبدوه، وكما قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أشكركم على استماعكم وعلى سعة صدركم، وأرجو لهذا اليوم الدراسي أو لهذه الندوة أن تتحول إلى ندوة كبيرة، وأرجو لها النجاح والتوفيق، وأرجو لإخواننا الطلبة أن يلتحقوا بهذا اليوم الدراسي حتى ينجحوا هذه المسيرة. وأنا أوصي رئيس الجامعة: أشدوا على أيديكم وأشدوا على كل من يريد أن ينهض بهذه الجامعة
في نوادي أو في بحث علمي أو في تدريس، فهذه أمانة الجميع ومسؤولية الجميع وليست ملكا لأحد، وكلنا مرون ولا يبقى إلا وجه ربك ذو الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أعتذر لأني عندي مناقشة لماستر، ولكن سأجلس لأستمع إلى بعض المحاضرات إكراما لإخواني الأساتذة وإخواني الطلبة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيد رئيس الجامعة. وندعو الأستاذين، الأستاذ الدكتور محمد المستيري والأستاذ الدكتور عبد الباسط الناشي للالتحاق بالمنصة لإدارة الجلسة العلمية الأولى.